منو منو منو؟ افتهمنا. شكو؟ هلا عمو. هلا بيك، هلا عمو. عمو، أمنا مسوية مرقة شجر. شجر. اكو مرقة شجر يا. اي وش؟ تمام، ريحة دولمة. اشتميتوا ريحة دولمة؟ يا عمو. شنو عمو، انتم خالين خشمكم ببيتنا؟ وجبس رمان وليمونة. انتم خالين خشمكم ببيتنا شنو ها؟ شنو تشمشمون؟ يا عمو، ريحته وصل باب الشارع. ايش تردين هسه؟ جابت ترس لنا اياها، ترس هيك هيك ترس. ترست مو اياها؟ شوية. ترست اياها؟ إي. جايبه هاي عمو هو اللي مسوينه كله، احنا بقد هاي، اذا اعطيك اياها واحنا ايش ناكل؟ ها؟ عمو ترى انا احب الدولمة. ادري بيش تحبين دولمة، كانت جايبت لها هاي، ادري هاي شترسه؟ واحنا مسوينه. نحب الدولمة. عم دروحي دروحي، جابت لها عبالي جابت لك شي شويه، يا الله صدق كذي. مو صوتك، صوت اللي.